Yeah. كاس مور كاس والليل كيطوال والروح كتغرق في بحر الوهام. كتقول هذا التالي وترجع للحال وتعاود نفس الفيلم ونفس الالام. بديتيها بضحكة فين نجرب وصافي، قلتي كاس ينسي هموم الزمان، ولقيتي راسك في الدوامة مالها مرافي. سجين ديال اللذة وعبد للدخان، كتبيع الغالي باش تشري الرخيص، كتبيع صحتك وعشرة ديال الناس. ضميرك كيموت وقلبك كيولي خسيس، وكتقول انا حر وانت في قاع الحبس. المرايا كتهرب منك، ما بقاتش حاملة تشوف وجه شاحب وعينين دبلانة. داك الزين تبدل وصبح مخطوف، وديك الضحكة ماتت وبقات حزنانة. صحابك اللي كانوا كل واحد شد طريق، ملي طحتي في الغيس خلاوك غارق. بقى معاك غير الكاس، داك الصديق اللي كيدوقك حلاوة وفي التالي حارق. هاد البلية الطريق ولا الدواخر عندهم، كتوعدك بالجنة وهي في الحقيقة جهنم. كتسرق منك عمرك وتخليه عدم، وفي التالي كتلوحك عظم على عظم، عظم على عظم. شحال من دمعة سخونة نزلت من عينين ميمتك، كتشوف ولدك يموت وهي حية. شحال من مرة قالت لي بركة ولدي شتك، وانت في عالم اخر ما سمع الوصية. ذاك المستقبل اللي رسمتي صباح غبرة، ودوك الاحلام اللي بنيتي كلها طاحت. كل نهار كتقول غدا وتبدا الصفحة اخرى، وشحال من غدا جات والروح ما استراحت. تتقلب على نجاة في دين اللي غارقين كتر منك، كتشوف فيهم الخلاص وهما في نفس البير. باب التوبة مفتوح وربي كيتسناك انت، والمفتاح كاين في قلبك الا بغيتي الخير. القوة ماشي في الكاس اللي كتهزو تشرب، قوة هي تقول لا ومن هاد الوقت تهرب. قوة هي تشوف وجهك في المرايا بلا خوف، وتعاد راسك دايق تنسي كل اللي تشوف. قبل ما يتفضو يسكت الصوت ويجي النهار اللي فيه ما ينفع ندم. سول راسك دابا واش تختار الموت ولا تختار تعيش وتولد من جديد بنادم.